الشهيد الله يرحمه. ايه هذا موقوف 14 جانفي 2011، 14 جانفي 2011 موقوف. علاش موقوف؟ هذا التهمة نتاعو حرقان المركز في البحث التهمة نتاعو. وين الصحابه؟ وينك يا خويا؟ وينك؟ تمسك الله، ربي معك. ما تفرغ خمسة تمشون. التهمة حرقان المركز 14 جانفي. نعم. قاعدين تكبروا بالاصفار، هيك جماعة. التهمة نتاعو حرقان المركز. هكا الاصفار. هذو سبعة من الناس موجودين من 14 جانفي. شنو هي التهمة؟ المشاركة. التهمة حرقان المركز، حرقان المركز التهمة نتاعو، التهمة نتاعو حرقان المركز. الباهي ما توروهاش يا كلب. التهمة نتاعو 14 جانفي. وين موقوف؟ وين؟ موقوفين في برج العام. شيشين نار، شيشين نار. وين الصحابة؟ وينك؟ 14 جانفي، 14، عمر 5 سنوات وهذاي 14 جانفي موقوف. هذاي ثورة بتاع الثورة. التهمة نتاعو حرقان المركز، التهمة نتاعو. يا علام يا ناس، 14، 14 جانفي، هو التهمة نتاعو حرقان المركز، التهمة نتاعو حرقان المركز 14 جانفي، 14. يا عالم يا ناس يا عالم، 14 جانفي، 14 جانفي 2011. اقرا وشوف، اقرا وتعلم، اقرا وثبت، اقرا وثبت، اقرا وثبت. يا ناس يا عالم يا ناس يا عالم، التهمة بتاعه 14 جانفي. اللي حاجة شايفين فيه انتم، هو في الحبس، هذا في الحبس، هذا موقوف، موقوف 14 جانفي، 14 جانفي، 14 جانفي، 14 جانفي، 14 جانفي، 14 جانفي، 14. الله اكبر، الله اكبر، 14 جانفي. راني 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 اخر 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 14، 14، 14، 14. شكيت للعالم الكل، شكيت للعالم الكل، شكيت للعالم الكل. قنوات تونس السبعة ما صوروهوش. اه حليلي. ما يصوروش. ما يصوروش قنوات تونس السبعة على ابوه، على ولده، على ولده. حتى انا صدق نتشد نهار اخر في الحاكم، فهمتني كيف كيف؟ 14 جنب. قلت تونس السبعة ما تجيش تصورني. 14 جنب، 14 جنب. راني تعبت، راني فديت، راني مت، ما ثماش. كنت دخلوني للجيش. سؤال القضية تاع ولدك. كنت رجعوني في اياماتي هذيك هبطت عام 80 دربت عليها هناك. والله العظيم، والله العظيم لما نبدا بروحي باش نرتاحوا ظلموه. راني مظلوم، راني مظلوم، راه ولدي مظلوم، راني مظلوم. يا علام يا علام. خلي يصور، خلي يصور، خلي يصور، يصور. 14 جنب موقوف، 14 جنب. هاي الصحف كان الصباح. وينك الصحف؟ وين الصحف يا اخويا؟ عليك يا بابا، عليك يا اخويا، 14 جنب يا بابا. اسمعني، يهديك ربي يا ولد عمي، سجن يا ولد عمي. 14 جنبي موقوف، 14 جنبي. انا بعد والله موقوف. اعلام تعالى، ما تعدونيش. طالب الحكومة مش تاخذ، انا مساند الحكومه، مانيش من النهضة لكن مساند الحكومه. الحكومة ما عندناش توا وقت باش نحكموا، يلزم الحكومة نخليوها تخدم. انا مانيش مع النهضة لكن مع الحكومه، والحكومة يلزمها تنصف، يلزمها تاخذ موقف. اليوم يلزم تاخذ موقف في الاعلام. الاعلام كيف خرجوه؟ طلب من الاعلام. انا قدام الاعلام يكون محايد ونزيه. هذا يلزمني وينقل حقائق مصداقية. حبوه ينقل الاعلام هذاك. الاعلام ماهوش نزيه، ماهوش، ما عندهاش مصداقية. بالله اختي، كان جيل الفيضانات اللي حكيوا عليها، اخبار 8 بتاع الليل البارح، اليوم عندناش فكرة على حالهم حتى حاجة. في منظومة ثورية المرسوم، المرسوم، المرسوم اللي هبطوه الوزارة الاولى راهو غلط. راهم جماعة 14 جانفي موقفين تو. عندي ولدي انا، عندي 7 شهور، 7 شهور موقف. التهمة نتاعو حرقان المركز في البحث. التهمة نتاعو حرق المرسوم غلط، المرسوم يا بطاطا. الحكومة الاولى راهي غلطه، راكي غلطه. صلحوهم يا حكومة ثانية، صلحوا رواحك، صلحوا رواحك في اخر وقت قبل ما يتحكموا. راهم 7 شهور ولدي، 7 شهور تختالي، 7 شهور يديك ربي ولدي موقف 7 شهور 15 يوم. سيدك يرحم والديكم يا الاخبارية يا اذاعة، وصلوا لي صوتي، راني مدين، راني مت. البحث 14 ولاية يمروا عليه، نسكرها مقدره تتسكر بالحرام. تونس ما تموت بالشر بالحرام والله، نسكرها. ما نحبش انا الظلم، نمشي واحدة واحدة، نمشي واحدة واحدة، قاعد نمشي واحدة واحدة. يا خويا بلغوا لي صوتي، راني مشيت لوزير العدل مرة الاولى والمرة الثانية، والجمعة اللي فاتت مشيت له بعد صلاة الجمعة المقابلة نتاعو، قابلت وزير العدل 3 مرات. او باش خويا يهديك ربي يرحم والديك تحرك، انا قاعد نتحرك يا خويا، راهي يهديك ربي، راهي الناس موقفه. احنا معاك، مش ولدي وحدي، مش ولدي وحدي، راهو معاه 7 من الناس. الاعلام مازال مستمع، الاعلام التونسي الوطني.